703，703对吗是的。？34.4。备注一下下边啊，要备注37、35-703。好的。再见。الحقيقه الاولى على الشينوا اللي هي كلشي بالسكان. بغيتي تمشي بالطوبيس باي ترونسبور خاصك السكان، تشري اي حاجه من الحانوت في السكان، تخلص الضوء الماء بالسكان، كلشي بالسكان. انا كلشي تيتعامل بالبورطابل. البورطابل شي حاجه مهمه خاصها تكون عندك هنا في الشينوا. السؤال الاول اللي خاصكم تطرحوا عليا اللي هو كيفاش تنسكانيو، باش تنسكانيو، اين ابليكاسيون تنستخدموا باش نسكانيو. كاينين جوج ديال لي زابليكاسيون اللي مشهورين هنايا في الشينوا. اول حاجه اللي هي الويشات، ثاني حاجه اللي هي العالي باي. بالنسبه قبيله خلص الضوء بالويشات وخلص من الحانوت بالويشات، تقدر تخلص بعلي باي ولا ويشات. بالنسبه للبيكالات غنخلصهم بعلي باي. علي باي غادي نسكانيو بيكالات. بعض المرات البيكالات ما تيبغوش يتحلوا لك، تيقولوا لك راه ما يمكنش لها تحل لك في هذه البلاصه هذه. دونك في هذه الحاله هذه خاصك تمشي تقلب على بيكالا اخرى في بلاصه اخرى وتجرب حظ. هذا البلان هذا تيوقع نادرا ماشي ديما. السبب علاش والله ما عرفنا السبب علاش. السؤال الثاني خاصكم تطرحوا عليا كيفاش ندخلوا الفلوس لهاد لي زابليكاسيون. بطبيعه الحال باش ندخلوا الفلوس للويشات. دابا غادي نشرح لكم. اول حاجه قبل من ملي تجي الشينوا اول مره، اول حاجه خاصك دير هي تفتح كونت بونكير في اي بنكه بانت لك مسلكك. انا فاتح الكونت هنايا في هذه البنكه هذيك. اي بنكه بانت لك تفتح فيها الكونت، تتحل الكونت بونكير، تتربطوا مع العلي باي ولا الويشات، تقول لهم الناس اللي خدامين في البنكه هما تيديروا لك هادشي صافي. فوت تسكاني هذيك الفلوس عندك 1000 درهم ولا عندك نقدروا نقولوا ديك 3000 درهم، خلصتي 250 درهم بالويشات ولا بعلي باي تتنقص لك من البنكه اوتوماتيك حيت ديجا مرتبط. الا ما كانش الكونت بونكير مرتبط بالبنكه بعلي باي ولا الويشات ما يمكنش لك تخلص. هذا ما كان. دابا غادي نشارك معكم جوج حقيقات في حقيقه واحده. الشينوا باش هنا من التلوث لقات الحل على انها دير البيكالات بزاف، ان الناس تشجعهم يسوقوا بيكالات بزاف. والماطر كاملين تتشوفوا هنايا ماطر ديال الضوء، وحتى الطوموبيلات اللي دايزو من حدايا دابا تا هما ديال الضوء ماشي ديال ليسون. بحال الطوموبيلات هادو كاملين عباره عن دي طاكسي بحال كريم عندنا في المغرب، هادو ديدي هنا تتسمى ديدي، تيوصلك فين ما بغيتش. من بعد واحد السنين طويله ديال التلوث هنا في الشينوا لقات انه الحل الوحيد باش نتهنى من التلوث هو انه تحيد الغاز بتاتا ودير اكثريه ديال السايكل ديالها بالضوء. اي موطور هنا تيبان لكم تيدوز فهو ديال الضوء، وكاينين طوموبيلات حتى هما بحال تيسلا كاملين ديال الضوء، بحال ديدي بحال هاد الطوموبيل هادي دابا ديال الضوء. هذا ديدي بحال الطاكسي. الشينوا دارت بزاف ديال الحلول باش تهنى من التلوث، وهادشي ما تعنيش على ان جميع لي ترونسبورتيشن حتى هما كاملين بالضوء، لا كاينين طوموبيلات ديال ليسونس والمازوت بحال هاد الرانج روفر اللي مورايا، وكاين حتى الماطر ديال ليسونس ولكن خاص بيرمي باش تسوق موطور هنا ديال ليسونس ولا ديال المازوت، خاصك البيرمي ديال الموطور. واللي خلى الصين انها تفكر دير كلشي بالضوء تقريبا، دير بزاف ديال البيكالات وتخلي الناس انها تنقل بالبيكالات كثار، الموتور سايكل بالضوء، الطوموبيلات بالضوء. هو التلوث واللي كان عندها من قبل. الشينوا كانت تعتبر من الدوله الاكثر تلوثا من بعد الهند بطبيعه الحال. داكشي علاش كنتي تشوف ان شنو كانوا تيديروا لي ماسك قبل من الفيروسات، قبل من داكشي كامل. داكشي علاش فكروا انهم ينقوا البيئه ديالهم، والنتيجه كانت واعره بزاف ديال التلوث في الشينوا. رجع بواحد الوتيره اللي طويله بزاف. دابا مع الاولمبياد ديال 2022 عاد زادوا خدموا على هادشي اكثر باش الناس اللي غادي يجيو من هنا للشينوا ما غاديش يلقاو الضرر ديال التلوث وداكشي. حتى الطوموبيلات كيف تشوفوا هنايا كاملين ديال الضوء. الحقيقه الثالثه اللي غادي نبارطاجي معكم على الصين، على ان الصين تعتبر من اكبر الدول اللي فيها الموتوسايكل واللي فيها الاي بايك. هلو صاف جود صاحبي هو سايق موطور.
دونك اي موتور شفتو هنايا في الشينوا فعباره عن موتور ديال الضو، ما تيدير لا صوت لا والو، ما تيدير لا حس لا والو. داكشي علاش كنتي غادي صايك في الطريق رد البال على اليمين وعلى اليسار، حيت ما تسمعش الصوت ديال الموتور لا ديال الطوموبيلات. لي بايك هنايا شي حاجه اللي مهمه بزاف في الشينوا، كيفاش تشوفوا فين ما مشيتي تلقى البايك. هنايا الشينوي الا ما كانش عنده البايك تلقى عنده الطوموبيل، ما يمكنش الشينوي ما يكونش عنده ترانسبورتيشن. هذا الليفرور تا هو ضروري خاصو يكون عنده الموتور، وفي الطريق خاصكم ضروري تحضروا من الليفرور حيت شي يسوقوا بواحد الطريقه اللي بحال هكاك. بحال دابا هذا غادي انتردي. كاين هذا الموتور هذا اللي واعر بزاف. دابا جا الوقت باش ناخذ بيكالا من بعد ما وريتكم كيفاش تسكاني قبيله، ولكن ما غاديش تحلي، ولكن هنا لقيت بزاف ديال البيكالات. دونك ملي تلقى بزاف ديال البيكالات تعرف انها غادي تحلك ضروري. هاي تحلات. الصين تعتبر من الدول اللي تيحافظ على الطبيعه بزاف، والشعب ديالها حتى هو تيحافظ على الطبيعه بزاف. فيما مشيتي هنايا في الصين تلقى المناطق الخضراء، وسط المدينه خارج المدينه، لي بارك ضروري. ما كاينش شي بلاصه هنايا شي شارع تدوز منهم ما تلقاش فيه بزاف ديال الشجر، ما تلقاش فيه بزاف ديال الطبيعه، حتى انه بعض المرات تلقى الشجره وسط من الطريق ما تيحيدوش الشجر. شوفوا هنايا الطريق عامه شارع تيدوزوا فيه الطوموبيلات، وكيفاش تشوفوا هنايا واحد المنظر طبيعي بزاف. شو طواله فيها غير الشجر، وحتى من الكرسي تا هو مصنوع من الخشب ديال الشجر. ها هو فيه الربيع وفيه داكشي. كيف قلت لكم عندنا في اي بلاصه في الشينوا تلقى لي بارك بحال هادو، الطبيعه الخلابه الصح. اي حاجه تشوفوا في الافلام في الشينوا راه تقدر تلقاها حتى في الواقع عندهم هنا. ولكن الحاجه الوحيده اللي ما تنحملش في الطبيعه اكثر هي في فصل الصاد، هي هاد الصداع ديال هذا. شوف على الطبيعه، شوف بحال دابا هاد البلايص هادو هنا تيجيو الناس في هاد البلاصه اللي تنتواجدوا بالضبط، تيجيو الناس العائلات مع ولادهم مع صحابهم في كل ويكاند. دابا حنا الجمعه دابا الدنيا خاوي والصباح هذا الصباح بكري، داكشي علاش تيجيو هنايا تيدوزوا وقت واعر بزاف. كاينين بلايص في اللور ليها في كاين الجرادي وداكشي تيجلسوا تيجيبوا الحيوانات الاليفه ديالهم، داكشي كامل داكشي واعر بزاف. وعندهم داك الديزاين ديال الشينوا باش المهم ما نتعمقوش في هاد البلاصه بزاف باش نكملوا الفلوق ديالنا في حقائق حول الصين. خويا نحس براسي داخل امازون انايا، نخرج بحالي من هاد البلاصه. كنت باغي نختصر الطريق ساعه بلاش، جربت لي واحد الحشره قد العظمه قد هكا، والله ما نكذب عليك طير. هو ما بغينا نضحكوا معاه. ما نشارك معكم واحد الحقيقه اخرى عندنا. حيت ما تنعقلش على الحقيقه، نبدا نقول لكم حقيقه صافي. الحقيقه اللي شفتو دابا انا فين ما مشيتي تلقى لي بوبيل بحال اللي قلتي حانات القمامه. داكشي علاش الصينيين تلقى عندهم الدنيا نقيه بزاف هنايا، الدنيا نقيه ما فيهاش اثار ديال هذا. حاجه واحده اللي تقدر تلقى طايحه اللي هي الاوراق ديال الشجر، حيت فين ما مشيتي تلقى الطبيعه. هاد البلاصه اللي تنتواجد فيها دابا حاليا سدوا عليها سيمانه صلحات كامله، الطريطوار بناوه كلشي بناوه. هذه حقيقه جديده، لان الشينوا في الاصلاحات ما تستغرقش وقت بزاف. بحال هكا الا بغات تبني لك قنطره ولا هذا تتبقاش اكثر من عام ولا تتصلح ديك الساعه، حيت هما عندهم الناس تيخدموا من نيتهم ديال بصح ما كاينش اكسكيوز. هنايا كاين الاصلاحات بزاف، من بعد نهار تلقى هادشي كامل تصلح. الاكسبيرونس ديالي في الشينوا والواقع ديالي في الشينوا بين لي واحد الحاجه، على ان الناس هنا الشينوا تيتهلاو في البلاد ديالهم، تيجدوا البلاد ديما. ها هو الاصلاحات هنا، الاصلاحات ليها في الداون تاون في المدينه، وسط المدينه دوك العمارات تا هما تيصلحوهم، تيبنوا عمارات طوال بزاف. تقدروا في الشهر الجاي العام الجاي تسمعوا اعلى برج في العالم دارتو الصين، حيتاش تيخدموا على هادشي. هما ديال البويلدان تيبغوا يخلوا بلادهم ديما نقيه ديما واعره. دونك داكشي علاش فين ما مشيتي تلقى الاصلاحات. حقيقه اخرى مع الشينوا انه في الطريق تتلقى بلاص طريطوار، زعما بلاص الناس الراجلين هنايا. هاد البلاصه الجديده اللي يلاه بناو داروا بلاص فين تقدر تحط الموطور ديالك، بيكالا ديالك وداكشي. الطريق هنا تلقى بلاصه طوموبيلات طوبيسات هنايا، وديما في الشينوا في الطريق على اليمين وفي ديك الطريق الاخرى على اليمين تلقى بلاصه بيكالات. دونك هنا تلقى بلاصه طوموبيلات، هنا بلاصه بيكالات، هنا فين تبلاصي طوموبيلات ماشي طوموبيلات زعما فين تبلاصي الماطور بيكالات تقدر يبان هنا. وهذا طريطوار ديال الراجلين، وفي الطريق ديالهم حتى الطوبيس ملي تيوقف في البلاصه ديالو هنا. دايرين لي واحد الممر هنا خاص في الوقوف هنايا
هذاك الطريق راه ديال الطوبيس زعما باش ما يحبسش الطريق. شتيو تيوقف تما تيركب الركاب بلا ما يحبس لا طريق لا والو، تيعاود يخرج يمشي في الطريق العاديه. وهنا في الطريق ممنوع تبلاصي، الا بلاصيتي الطوموبيل في هاد البلاصه هادي تيجي بوليسي تيقيل لك البلاكه ديالك تلقى راسك مدعوم من عند طرف البوليس في الكوميساريه. حقيقه اخرى على الشناوه، على ان الشناوه تيحترموا الناس اللي ما تيشوفوش وتيحترموا الناس ذوي الاحتياجات الخاصه. كيفاش؟ انا دابا غادي في الطريطوار تيبان لكم نتوما عادي، الطريطوار تيبان لكم نتوما عادي واعر، ولكن لاحظتوا هنايا تلقى هنايا الطريطوار بجليج هنايا بحال تقريبا، ولكن هنا الوسط جليج فشكال. هما ما جاوش يديروا هاديك زواقه ولا ديزاين. ركزوا ليا مزيان مع هادو، تلقى هنايا خط مستقيم ياك. هاد الجليج هذا دايرينو بالضبط للناس اللي ما تيشوفوش وعندهم ديك العصيه ديال الناس العاميين والله يشافي اي واحد. هنا دايرين ليهم طريطوار خاص بهم، زعما داك ديال العصيه، باش ملي تيمشي بالطريطوار هنايا ملي تيمشي بديك العصيه تيبقى غادي مع الطريق نيشان، تيبقى غادي بها العصيه بحال هكا، تبقى غادي مع الطريق نيشان باش ما يتوضرش، باش ما يوقع ليه والو. حقيقه الاخرى على الشينوا، لان فين ما مشيتي تلقى المراحيض العموميه في لي مول، في الستريت، هنا في الشوارع. هنا دابا هادي راه مرحاض، هذا مرحاض تتلقى في اي بلاصه، زعما ملي حبساتك حاشاك البوله ما تتوحلش فهمتي. هنا ما تتوحلش، مشي تبدا تمشي لشي قهوه تدخل عافاك تروح على السيرو تعافاك تبدا تطلب فيه ويقول لك لا ما مكونسوميش ولا لا. هاد البروبليم طحت فيه في المغرب قسما بالله. كنت واحد النهار دخلت لواحد القهوه زعما اونتر بارونتيز بورجوازيه، زعما شافني زعما لابس عادي بحال هكا، لابس تريكو شورت عادي ولا لابس تريكو، ما عقلتش واش لابس سروال ولا شورت. المهم ديك الساعه كان الصيف قبل ما نجي الشينوا قال لي اجي، قال لي حيد من هنا زعما تيشوف هنا وهنا وتيقول لي حيد من هنا، زعما راه الناس تيشوفوا فيك شو كي لابس. ففهمتي هذا البلان هذا ما عجبنيش في المغرب. حقيقه غادي تبين لي على ان الهضره ديالي صحيحه، لان الشينوا تيحترموا ذوي الاحتياجات الخاصه. هنايا تلقى الطواليت ديال الرجال، الطواليت ديال العيالات، الطواليت ديال ذوي الاحتياجات الخاصه والدراري الصغار. بحال هكا الا دخلتي الطواليت ديال ذوي الاحتياجات الخاصه تلقى على انهم دايرين لهم هاد باش يتعاونوا بها، هادي باش يغسلوا، دايرين لهم هاد الرابوزات هادو باش يوقفوا مقاد، هاي الطواليت اللي غتعاون انه يشد انه ينوض، وبزاف ديال البلانات. ومحترمين حتى الدراري الكبار والناس الكبار والدراري الصغار، هذا هو الروبيني ديال الدراري الصغار. كل طواليت هنا في الشينوا تلقى واحد المراه مقابلاهم ولا واحد الراجل اللي مقابلهم، تنلقاوهم ديما تيجففهم كل نهار، كل تقريبا مع 3 المرات في النهار، وتدخل تلقى الريحه زوينه، ماشي تلقى شي ريحه بشكال ولا هذا. بطبيعه الحال شاركنا معكم حاجه ايجابيه في المرحله، ولكن ما نبارطاجيش معكم غير الايجابيات، السلبيات. هنا الناس في الشينوا ما عرفتش انا العيالات، ولكن ملي تدخل طواليت ديال الرجاله تلقى بعض المرات بايلين في الارض، لايحين الكواغط في الارض. غير الناس اللي تيجيو ينقيو هنايا هما اللي تينقيو الطواليت كل مره، داكشي علاش تجي تلقى نقيه ديما. وداك الشهر الند نفس الريحه ديال المغرب. الناس ديال الشينوا هما انهم في المراحل ما نقيينش في المراحل، نكونوا واقعيين. مي كبلاد تتحافظ على البيئه وداك الشيء، الناس اللي خدامين تما تينقيو داك الشيء مزيان، ما تيبينوش لك العيوب ديال الناس. غير الا جيتي في واحد الوقت اللي ما بين التنظيف واحد ساعتين ولا هذا تتلقى الحاله بعض المرات الطواليت لا يرثى لها. مي كوميم تتبقى الطواليت نقيه، حيت كاينين الناس اللي مسؤولين وتيحافظوا عليها وتيخدموا من نيتهم، رغم ان الخلصه قليله ولا هذا ما تيتشكاوش ليكم. على ان فيما مشيتي تلقى الطبيعه هنايا. شوف الشينوا باين لك كلشي، الناس هنا محافظين على البيئه ديالهم. 代わりに教えてやろう。さっきのような幸運は二度と起こらんということをな。Society has a death wish.